غتقدرش، راه مين راه، لانه الا بغيتي شي حاجة خص ضروري. واحد درس ان فوزي راه فوزي ولا كيقول لكم ودي مابقاوش تشاوروا معايا، القجع ولا كيقول لكم مابقاوش تشاوروا معايا، خرجوني من هذا الشيء. راه ما يمكنش صاحبي تبغي تكتب غير بلاغ للتحكيم تعيط فوزي تشاور معاه، راه ما يمكنش تبغي تكتب غير بلاغ للتحكيم تعيط للقجع بلقشور تشاور معاه. واش كتصاحبهم باغيين لك الخير؟ ترى فوزي القجع نقول ليه، راه فوزي القجع ما كرهش يمحيك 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 ويدي هو البطوله. راه فوزي القجع في 10 سنين الاخرى راه كان كيقول لعباد الله في الجلسات كون ما كانش الوداد كون ديت البطوله. راه ما كرهش يمحيك ويدخل في توافقات مع 20,000 واحد، ولكن 10 سنين الاخرى كانت ديك اللعيبة ديال والو. سالينا.